إزاي نقدر نثبت إن الشكل أ م ب ج رباعي دائري؟ الشكل أ م ب ج رباعي دائري، طبعًا يا جماعة للناس اللي بتقول لي في غلطة في الرسمة، ما فيش غلطة في الرسمة يا جماعة نهائي. بيقول لي: يا مستر المفروض يبقى م أ ده نصف قطر، لأ هو مش نصف قطر، عشان بس اللي مفكرين في غلطة في الرسم. المهم صلّي على النبي، عشان أثبت إن الشكل رباعي دائري محتاج والله يا إما مثلًا زاويتين متقابلتين مجموعهم 180، زاوية خارجة مثلًا بتساوي المقابلة للمجاورة، زاويتين مرسومين على نفس القاعدة برضه متساويتين. معايا 3 شروط، تعالَ نشوف. إيه المعطى اللي معايا؟ والله معايا إن ب ج مماثل الدايرة، يبقى زاوية ب زاوية إيه؟ زاوية قايمة 90 درجة. هتقول لي تمام. فأنت المفروض بقى ييجي في بالك تلقائي إن أنت هتستخدم الحالة التالتة من الشكل الرباعي الدائري، إن هي أو التانية زي ما أنت بترتبهم يعني، إن كل زاويتين متقابلتين مجموعهم 180. هتقول لي: يا مستر ماشي، أنت حالًا جبت لي ب ب90، هل بقى المقابلة ليها اللي هي أ ب90؟ هاقول لك ما هو ده اللي إحنا هنشوفه حالًا. أنت استخدمت المعطى الأول، زي ما علمتك هنستخدم المعطيات تاني، اللي هو معاك الأطوال أضلاع المثلث ج أ م. تعالَ كده نركز معانا، خلي بالك إن أنت هتستخدم عكس نظرية فيثاغورس، دي فكرة السؤال بتاع النهارده يعني. فأول حاجة بما أن ب ج مماس للدائرة، طبعًا استنتجنا إذًا قياس زاوية ج ب م بتساوي 90 درجة. عندك بقى بما أن في المثلث أ م ج، عندي والله ج م تربيع اللي هو 10 تربيع بيساوي 100، وعندي كمان أ ج تربيع زائد أ م تربيع بيساوي أ ج تربيع اللي هو 8 تربيع زائد 6 تربيع، يعني 64 زائد 36 بتساوي 100. أصبح معاك إذًا ج م تربيع بيساوي أ ج تربيع زائد الألف م تربيع، زي الفل. يبقى إذًا المثلث أ م ج طبعًا قائم في أ، يبقى زاوية أ كده إحنا استنتجنا إن هي زاوية 90، وبكده أنت خلصت. إذًا قياس زاوية أ زائد قياس زاوية ب بيساوي 180، يبقى إذًا الشكل أ م ب ج رباعي دائري. فكرة سهلة وبسيطة، واتعلم تفكر ببساطة وصلّي على النبي.